اوكي. محمد، نرحب فيك. خسارة في وقت كان الفريق والجمهور الاتحاد يتمنى استكمال سلسلة الانتصارات. أول شيء بسم الله الحمد لله رب العالمين. قدر الله ما شاء فعل. النتيجة ما كنا راضيين عنها كلاعبين ولا الجمهور أكيد، كنا نتمنى نكمل عشان نلحق نطلع فوق شوية، بس الحمد لله على كل حال ما تغير حاجة. لسه في المركز السادس بس نقصنا، يعني صرنا بدال 12 نقطة 9 نقاط نبحث عنها، وإن شاء الله خير إن شاء الله المباراة. يمكن حتى ما استفدتوا من خسارة اليوم الشباب أمام النهضة، لكن برجع أسألك عن مستواك الفني اليوم. وخصوصا الهدف الأول يمكن تتحمل بسبب الخطأ الفني في التمرير. الشيء الثاني النقد اللي جاك من المحللين عدم عودتك، يعني بعد ما انقطعت الكورة راحت الهجمة انتقلت للطرف الآخر وأبو سبعان لسه ما رجع. والله هو اتكالية عليه وعلى راشد. كنت اتمنى ان راشد يكون واقف عشان يطلع اللعب لان الكره كانت مقطوعه، بس يعني تعتبر انه غلط الجميع. انا ما رجعت كملت لان عندي ثقه كامله ان العيال كانوا بيطلعون، بس قدر الله ما شاء المكتوب انه كان هدف. الحمد لله على كل حال. كور كثيره زي كذا تطلع من المدافعين ولا كنا صار شيء، بس الحمد لله على كل حال. السؤال المهم عند المدرج الاتحادي، ايش حنسوي في الآسيوية؟ هو توفيق من رب العالمين اول حاجه. عندنا مباراه قدام الفريق الايراني في ايران هناك ان شاء الله. الواضح انه جالسين نلعب يعني خارج ارضنا افضل من جوا ارضنا، مو سبب انه الجمهور لكن سبب انه ماني عارف كيف، بس ان شاء الله يعني محظوظين احنا ان شاء الله في ايران، ان شاء الله يكون معنا برضه التوفيق، وان شاء الله باذن الله نجيب 3 نقاط لان نبحث عن المباراه الاولى اول شيء. الكسار اليوم طفشكم كلام شوي في كبير. المرمى. والله الكسار كابتن كبير، وان شاء الله نتمنى له التوفيق ان شاء الله ويتالق اكثر من كذا، وان شاء الله عقبال المنتخب السعودي باذن الله. شكرا سبعة. يعطيك العافيه.